السلام عليكم حبوباتي، واش راكم غالياتي؟ ان شاء الله يا ربي كامل راكم ملاح وراكم غاية. اليوم جبتكم البوتيك ايفا مود، بزاف شباب، راه عنده بزاف سلعه شابه. سمحوا لي البنات، عنده سلعه بزاف شابه. يعني هذه البنات اللي البارح قلتوا لي ما صورتيناش وحنا نسيتينا وحنا، مهم راجي كيما supérette، ها راهي وين supérette، تقطعي غير الطريق الكبيرة وتلقايه هو لهنا، تلقاي في ال coin واحد تاع شاشره، تلقاي هذا منا تاع الحجابات وتلقايه هو لهنايا، ها عندك راهو باين. وصورت لكم عند هذا تاع الدراري الصغار ريان. المهم نروحوا ندخلوا لهنا للبوتيك ونقول لكم راه جايب لكم موديلات بزاف شابين، موديلات 2025، حاجة بزاف شابه. ما تنساوش البنات تدخلوا la page تاعو، نحطها لكم في اول تعليق، ولا الانستغرام اللي عندك انستغرام ولا عندك page فيسبوك. على بالي فيسبوك نتوما ما عندكمش، خاطيكم، على بالي راني نحط الفيديو même نحطوه في التيك توك، اللي عندها تيك توك تقدر تدخل تيك توك. المهم راح نبدا لكم بهذا الموديل بزاف هبل، موديل 2025 تاع صح وبصحيح، حاجة بزاف شابه، حاجة تاع فرنسا، يعني ما هو لا ترك لا حتى حاجة، بزاف هاي اللي راكم حابين. وهبلتوني البارح في ال live، قلتوا لي وحنا نسيتينا، مش راح ننساكم اكيد خياتي. كاين promotion ثاني راهي بزاف شابه، كملوا الفيديو حتى للاخير، ما تنسونيش ب les j'aime، les j'aime وال partage باه الفيديو يطلع. يلا نبدا لكم من هنا، نقول لكم شوفوا هذا الموديل، شوفوا هكا بزاف شباب، بزاف في لبستو روعه البنات. يعني هذا غير ما تراطوش، بلا نعاود نذكركم بلي كاين التوصيل ل 58 ولاية، كاين التوصيل. قولي غير la taille تاعك شحال تلبسي و la couleur، كاين فيه ال noir بال marron وكاين هكا ال marron بال noir، بزاف يهبل يا البنات. هذا حاجة بزاف شابه، قلت لكم موديل 2025، اللي ما عيدتش بهذا الموديل ما كاش راح تعيدي كاع هذا العام. المهم حاجة كاين هكا les chemises هذو ثاني بزاف هايلين ما شاء الله. نقول لكم ال prix، على بالي بلي همكم ال prix، هذا يدير 950، هذا 950 ال prix تاعو راه شباب. كاين هكا شوفوا لي هذه شوميز ثاني بزاف شابه، دوكا نوري لكم les jupes ونوري لكم السراويل. هذا يدير هذه شوميز ديال 380، شوفوها عندك هذه القلوبه سنة راهم دايرين حاله في كل بلاصة. شوفوا هذا الموديل، la couleur هذه كاين هكا وكاين هذه، كاين هذا منا هذا الموديل ثاني. شوفوا ال motif، يعني ال motif يتبدل، كاين قلوبه كاين بابيون كاين كيما تحبوا. la couleur ثاني كاين هذه ال bleu كاين هكا في ال noir، بزاف شابين. دوكا ما تروحوش باش نوريكم التخفيضات اللي راه دايرها في المحل، كملوا مع قش العيد ومن بعد نروحوا للتخفيضات. المهم كاين هادو منا، هذا هو الموديل تاع العيد. نزيد لكم كاين هنا هادو les sweats منا، هادو les sweats ماهمش هادو منا كاع تخفيضات البنات. قرعوا نكمل لكم مع العيد ونعاود لكم للتخفيضات. كاين هادو تاع الساتا اللي راهم دايرين حاله، هادو les jupes تاع العيد، يعني بديت لكم بالحاجة تاع العيد، يعني باش تعيدوا باش تفرحوا. شوفوا البنات القماش تاعها، شوفوا كي داير بزاف هايلة البنات، هذه في لبستها بزاف شابه. دوكا نوري لكم مع من تلبسوها، تلبسوها مع les chemises ولا كاين واحد البوديات راهم خرجوا جدد ثاني. شوفوا les couleurs، فيها les couleurs، هاي عندك زيد la couleur الزوجة الثالثة هذه، هام عندك بزاف شابين. قلنا يعني شوفي الا عجبك الموديل ولا حاجة راح نحط لك la page تاعو في اول تعليق، تواصلوا مع طريق ال page، يعني بعثي له غير الموديل ويدي لكم التوصيل اللي عجبتها اللي عجبكم les modèles. كاين هكا شوفوا هذه القماش تاعها ثاني جايك شغل bisou bisou هكا جاية واه. هيا قال لكم هذا شيء يسموه tissu تاع demi-saison. هاي ولا صح، يجي شوية خشين وشوية واه ما هو جاي مليح تاع وقته، هذا جاي شغل بارد ما تقدري تلبسي هذا الوقت. كاين هكا في الكلاسيك، شوفوا شحال شابين les jupes بزاف هايلين اللي تحب تعيد بهم، يعني القماش تاعهم ما شاء الله. شوف هاي بالكم déjà راهي واضحة الصورة بلا ما نزيد نشوفوا. هذا انا عجبتني هذه بزاف هايلة. كاين هكا في الجين ثاني، هادو يديروا واه هاي عندك شوفوا منا جاية من على في ال côté، هادو القفالي منا جاي ماشي في الوسط، جاي في ال côté تاعها ثاني بزاف هايلين. فيها les couleurs، فيها ال bleu فيها ال vert وفيها ال beige normalement. هادو شحال يديروا على بالي تخصو، هذه دير 350، كاين هكا 300 ثاني و90 parce que على حساب القماش. كاينه هذه 320 هكا 320، وكاين هذا الموديل هاي وين هكا هذه شحال 300 450. هاي وين شوفوا هذاك 450. شوفوا القماش تاعها كيفاش، شو راه يبان القماش ها وين ها هاي ولا راهم يعرفوه. انا القماش انا نوري لهم هما صح. هذه قلت لكم prix تاعها تاع الساطه قلت لكم 380. كاين هكا هادو حق هادو تاع ال solde هادو خلينا نكملوا منا، وهادو منا les chemises. كاين هكا في الساطه هادو شوميز شحال دير هذيك؟ هذيك 300 320. هادو اللي منا كاع 300. هذو كاع منا les chemises 320. قال لكم هذو كاع منا 320. هذو منا هذو كاع كيما راكم تشوفوا فيهم les chemises، ها عندك يجوا مع السروال ويجوا مع la jupe. ها منا هذو منا تقدروا تلبسوهم. هذو منا هذا الموديل هذا، هذو دخلوا جدد، هذو موديل 2025. هذو تقدروا تلبسوهم مع les jupes اللي راني وريتهم لكم، كيما تقدروا تلبسوهم مع سراويل. هذو منا يديروا 380، 380. ها عندك les couleurs اللي فيه، les couleurs تاعو كاع شابين. كاين في ال gris هكا، كاين في ال bleu، وكاين في ال grenat، بزاف هايلين ما شاء الله. كاين هذا الموديل ثاني، تحبي تدي شوميز كيما هذيك تاع ال col، ها راهي وينه، وتزيدي معها هذا. شوفوا هذا الثاني يطيح لك بزاف شابه مع la jupe ولا مع السروال. فيها هذه la couleur ال rose، فيها ال noir، وفيها هذيك شغل ال gris، وفيها ال bleu. هاي عندك les couleurs بزاف شابين. قلنا هذه تقدري تدي لها شوميز وتزيدي لها الجوبا ولا سروال ولا كيما تحبي. كاين هذو منا ثاني اللي راهم دخلوا ثاني، هذو دخلوا جدد تاع العيد ثاني، حاجة بزاف شابه. ها منا كاين فيهم les couleurs، فيهم هكا ال grenat، فيهم ال blanc وجايك شغل هكا blanc cassé، ولا كاين هكا ال noir ثاني. les couleurs بزاف شابين. هادو يديروا 300، هذا ال prix تاعهم 350. وكاين هذا الموديل ثاني، قلنا تقدروا ديروا له هكا شوميز كيما هكا، parce que بزاف يخرج لك شباب. وتقدري تلبسيها مع هكا، يعني سروال هكا. نعطيك مثال، تلبسيها مع سروال هكا. هام عندك سراويل ثاني راهم دخلوا عنده بزاف شابين. ها مينا سروال ثاني 390، هام عندك. وكاين هذا 450. كاين هكا شوفوا، كاين كلاسيك ثاني، دوك نوريكم تاع الكلاسيك. كاين هكا نوريكم كاع les modèles تاع السراويل قبل. ها مينا شوفوا، كاين هذا ال couleur هكا 450، ها وينه. كاين هذا الموديل ثاني 490. كاين هذا راه جاي في ال gris كيف كيف ال prix. كاين هكا ثاني، وكاين هكا. والتوما les couleurs راهم كاع كاينين، يعني راهم متوفرين كامل. ونجو لهنا للكلاسيك. هاهم عندك هادو منا تاع كلاسيك، حاجة قماش في الشباب تاع فرنسا، هذه qualité تاع فرنسا، يعني حاجة شابه. هاي عندك يعني ماشي غير، شوفوا موديل جديد، يعني موديلات 2025. هاو عندك ال noir تاعو، شوفوا لهنايا détail تاعو لهنا، هاو عندك بزاف هايل ما شاء الله. هاو عندك وفيه les tailles، فيه كاع les tailles قال لكم. و les couleurs فيه غير هادو زوج، واه فيه غير هادو زوج les couleurs. وكاين هكا شوفوا هذا هكا ثاني بزاف شباب، هكا جاي في ال vert قال لكم carré، حاجة تاع الترك، حاجة شابه، tissu تاعو خفيف. ها شوفوا هكا هذا ثاني، هذا couleur deuxième تاعو، هذا la couleur deuxième تاع هذاك ال vert. هاي وينه بزاف شباب، وفيه كاع les tailles. قلنا التوصيل 58 ولايه. اللي حبت حاجة هكا ولا ما عليك، راح ننسخ لك الرابط تاع الصفحة تاعو ولا تيك توك. المهم لا عندك تيك توك، عندك انستغرام، فيسبوك ولا انستغرام. المهم ها عندك كاين les vestes، هادو راهم في ال solde ولا دخلوا جدد؟ ها هادو دخلوا اليوم، هادو تاع العيد. قال لكم qualité تاع فرنسا، يعني صافي تدي قادرة تدي سروال كلاسيك، تدي veste هكا كلاسيك مع شوميز، ولا تخرجي كاع حاجة وحده اخرى. شوفوا les couleurs، كاين هكا في ال grenat، كاين هكا في البيج. شوفوا ال double تاعها بزاف شابه هذه. هاي عندك ما شاء الله، هذه دير 650، هذه دير 650. هذه ثاني منا، هادو منا، هادو منا ثاني، هادو قال لكم 420. هام عندك. وكاين هاد الموديل بصح شبينه، حاجة بزاف شابه، يعني تخيلي تدي سروال هكا. وكاين هادو منا تاع الكلاسيك، ها منا سراويل تاع كلاسيك. شوفوا هام عندك بزاف شابين سراويل والله غير ما شاء الله. شوفوا ارواحوا كي تشوفوا لهنايا ال qualité تاع القماش، يعني بزاف شابه، يعني تستاهل انكم تتعبوا وتجوا لهذا البوتيك، ما كومش رايحين تندموا. شوفوا هذا الموديل، هذا la couleur تاعو الزوجة، qualité الله يبارك. زيد شوف هذا troisième couleur، ها عندك la couleur الثالثة تاعو ثاني ما شاء الله. شحال يدير هذا؟ هذا 280، 280. même ال prix تاعو راه شباب. كاين هكا في ال blanc، كاين هكا في ال blanc، في ال blanc ثاني كاين اللي يلبسوا ال blanc ثاني بزاف شباب. ها هو عندك les vestes ثاني، وريت لكم les vestes classiques، وريت لكم les chemises. هذا موديل واحد اخر ماشي كيف هادوك. ها عندك بزاف هايل ما شاء الله. شحال هذا؟ كيف كاع 280. واه كلاسيك قال لكم كاع 280. وكاين هذا اللي خدامات في الادارة ولا واه حاجة هكا تاع، ها عندك ثاني بزاف هايل ما شاء الله. كاين هادو منا راهم في التخفيضات، منا راهم في ال solde. هكا جاي هكا 3 pièces، هذا جاي ب la jupe. اللي تحب تعيد هكا، يعني كاين اللي يحبوا يعيدوا بحاجة كيما هكا. هاو عندك، شوفوا ها هنا فيه ال noir وفيه ال gris، بزاف هايل ما شاء الله. la jupe تاعو الاستيك. واه جاية الاستيك. هذا شحال راه في البرومو؟ هذا 450. راه يدير 400، كان يدير 650 الف، دوكا راه 450 الف. هاكا شوفوا ليها، عندك les couleurs اللي راهم قاعدين. وكاين هذا الموديل ثاني راه 500 ثاني، هذا بالسروال. ها هو عندك، شوفوا بزاف شباب. ها عندك هذا 3 pièces، ها عندك 3 pièces، هذا يدير 500 الف. هذا راه في ال solde، كانوا من قبل كاع يديروا 650، هكا كانوا يديروا 650. كاين هذا ثاني جايب col roulé هكا كيما كنتو تشوفوا. هاي عندك حاجة منا جاي منا طويل هكا، حاجة تاع الترك، حاجة بزاف شابه يعني قماش. وفيهم les couleurs، هام عندك les couleurs اللي فيهم هادو، يعني كل كمية محدودة، ماهيش قاعدة غير هذه، ما مش باقي بزاف. راهم يديروا 500، كانوا من قبل يديروا 650، دروك راهم يديروا 500، صافي راه 150 ناقصه. كاين هادو les bodys، هام عندك ثاني هادو ثاني شابين، هادو منا يديروا 250. شوفوا بزاف شابين هادو ثاني، فيهم les poches، هي ها فيهم les poches لهنايا، عندك فيه 7 les couleurs. ثاني كاينه هاد الكمية بركة ثاني، راه اللي تحب تدي كيما هكا قاعدة غير هاد الكمية. شوفوا كاع les couleurs اللي راهم قاعدين شابين. ها مينا يجي مع سروال ولا تحبي تلبسي حاجة مستورة ولا. كاين ثاني هكا سيكان ثاني راهم كاينين، كاع promotion 250. قال لكم شوفوا 250 راهم كاع promotion سيكان. ها مينا يجوا كاع cuir véritable تاع الترك هذو، قال لكم تاع الترك هذو، قال لكم كاع يجوا cuir، يعني حاجة شابه. ها مينا شوفوا كل واحد وشحال يدير. وهذه la veste، هذه la veste راها ثاني promotion 500. اي 500 qualité تاع فرنسا. قال لكم qualité تاع شانيل، qualité تاع فرنسا. هاي عندك، قال لكم راهي في ال promotion راهي دير 500. اللي خاصها حاجة كيما هكا، ما تقوليش راه دوكا بالخف يعاود يدور علينا العام، يعني غير profitez مادامهم دايرين solde. المهم normalement هادو سليم 280، هادو منا 280 سراويل سليم، منا يديروا 280 كامل، يعني كاع كيما راكم تشوفوا فيهم. كاين هكا سروال هذا منا تاع survêtement ensemble، وين راه الاخر؟ صح هكا يجي بال sweat. هذا الثاني راه promotion 500، qualité حاجة شابه، حاجة تاع الترك يعني. هاي عندك شوفوا البنات، هاونا بزاف هايل ما شاء الله. هذا ثاني راه 500، شحال؟ 500. قال لك كان يدير 750، دروك راه يدير 500. حاجة بزاف شابه، فيه les couleurs يا اخي، هادو les couleurs تاوعو، فيه ال gris وال marron وال beige. هادو منا للفوقه ثاني. شحال هادو؟ راهم كاع 300 mille. هذا 350، هذا بركة اللي 350. هادو منا قال لكم كاع 300 mille. ها ما عندك منا هادو ثاني، وهادو منا ثاني شحال؟ كيف كيف هذه جاية la veste هكا. هاي وين زارا حاجة شابه هكا، قال لك في الزارا حاجة شابه زارا. وهادو منا هادو 200 mille، 200 الف. هام عندك، وفيهم les couleurs، فيهم ال gris، هام عندك، وفيهم ال beige وال rose. الحبات تتوالى، المهم غير حبات راهم قاعدين وداير فيهم صف. اما بالنسبة للعيد راني وريت لكم راه داخل العيد السنة راه في ال satin les jupes، وهذاك l'ensemble اللي وريت لكم بزاف يهبل هذاك، يعني كي تجي تزوري المحل راح تدي واحد بالرسمي. هاي عندك شوفوا هذاك les jupes. نعاود نروح لكم لهنايا في هادو. هذه شحال؟ هذه من نار، هذه 400 ودوكا دير 450. دوكا راهي 450، دوكا راهي 450. كانت 750، كانت 750. فيها ال noir وفيها ال marron تاعها، فيها ال noir وفيها ال marron. هاي ال marron تاعها، هاي عندك شوفوا ال marron تاعها زيد. وكاين هكا، كاين هذا الموديل راها 800,000. هذا من راه في 800,000، راه في ال promotion، راه في ال promotion 800,000، يعني حاجة شابه. كان داير 1,500,000، 1,500,000، كاين داير 1,500,000. كاين هذا الموديل ثاني، كاين هذا الموديل ثاني، ها عندك بزاف شباب. هذا ثاني راه في ال promotion. شحال يدير؟ 250. هذا شباب، هذا 250 وشباب. كاين هذا الموديل ثاني، ها ما عندك قاعدين حبات توالى 200,000. هذو les vestes، ها ما عندك قاعدين غير حبات توالى. المهم هذه هي الجولة تاعنا في البوتيك، ان شاء الله بربي راح تعجبكم. قلت لكم راح ننسخ لكم رابط الصفحة ونحط لكم رقم الهاتف اللي تحبوا تشروا بالتوصيل، يعني اللي تحبوا تشروا بالتوصيل نحط لكم رقم الهاتف تقدروا تتصلوا به ونديروا لكم التوصيل ل 58 ولاية. وهنا واش نقول لكم؟ نقول لكم تهلاو في رواحكم، بلا ما تنساو les j'aime و commentaire شباب هكا للفيديو باش الفيديو يطلع وياخذ اكثر عدد من المشاهدة. يلا تهلاو حنوناتي، يلا مع السلامة.